الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بداية جديدة وتوفيق من رب العالمين، ان شاء الله الكل يفوز. يا شو رب. هالادب والذوق، ما اقدر. برنس، اي والله انك برنس. شو هالأدب اي والله، والذوق؟ اي والله، ان شاء الله صدق الكل يفوز يا رب. كلام شي مصفف، اوف، مرتب. مرتب، حلو حلو حلو. شو الحلقة الحلوة من فينا امس مالتك؟ ايش رايك؟ وايد حلوة، وايد حلوة. انا نسيت الاشياء اللي صارت اثناء التصوير، وانا امس ترى حالي حال الناس، كني اشوف الحلقة حق اول مرة. بس فهمت ترى. ترى كل المشاعر كانت فيها. وايد فهم. فيها الاستغراب، فيها الحماس، فيها الضحك، بعدين صادني عصبية، بعدين صادني حزن، بعدين صادني اكتئاب، بعدين صادني احباط، بعدين تحمست مرة ثانية. فانا مريت بكل شيء ابو عيسى، حرفيا حرفيا. بس ام شهد، يعني انا دائما ساعات مثلا اذا اسوي فقره دعم المشاريع المنزلية، الله يوفق ربعنا كلهم. يا والله رب، امين. واعرف راعي المشروع شلون هو غيور على مشروعه. صح. امس يالك ذي الشعور ان لما مثلا احد ما يجي ياخذ من عندك، او احد ينزل من قيمة الشيء اللي قاعد تبيعينه، تضايقين؟ في اشياء طبعا الشباب شالوها في المونتاج، لان احنا كنا طول اليوم في الافنيوز. طبعا زين احد الرعاة اللي يشكرون على هذه المبادرة يسلم راسك. الانسانية، ما قصروا. انا ما ادري من ال sponsors، انا عقب ما صورت عرفت شنو الحل، استانست صراحة. وعرفت شنو قلبي التحدي. عرفت اي. فانت تخيل انا كانوا في ناس يعني يقولون يعني إنه شنو المميز في ورق العنب، فكنت اعطيهم يجربون. ايه. لان انا يعني تضايقت انه ما اعرف شنو صادني، اقول لك كل المشاعر صادتني في هالحلقة. يعني انا دائما اقول، انا اول شيء ما بطول عليكم يا جماعة، بس الكلمة الطيبة حلوة. يعني حتى ربعنا اللي مثلا يبي يعلن عن مشروع منزلي، حتى لو ما عجبك لا تطلع وتعور ترى. وايد. يعني هذه مو مطعم وموظفين. رايك قوله حق الشركات اللي تدخل في اليوم آلاف مؤلفة. نعم. لا تستقوي على الناس البسيطة المسكينة. أم جايتك والله أبو والله. تذكرت موقف صار إنه على بنا رايي، لا لا لا، رايك قطة في الشركات اللي ما يهمها رايك اساسا، مو المساكين. اي وهذاك انت already دافعين لك وموقفك عليك نفس ما يقولون، بس ذياتك فلانه ويالك فلان طالبة جامعة. اي والله. يعني تبي هلون انت تخليها تطق break وتنحبط وتخاف عقب تعلن، مو بحلو. الحمد لله. بكل سهولة كلمهم في ال direct، هم تواصلوا وياك يبوا لك الاغراض للبيت، يا جماعة ترى مو حلو، ضبطوا 1 2 3 وبعلن لكم. خلصنا. شكرا زين مرة ثانية، شكرا والله. وزارة التنمية الاجتماعية، شكرا جاهز على هالمبادرة الحلوة، وأنا أنطر تحديك يا أبو عيسى. حتى أنا أنطر، أنا للحين ما قالوا لي حلقتي كم أصلاً؟ خلص رمضان للحين ما قالوا ربع، أنت في البحرين. وين حلقتي عاد؟ حلقة أبو عيسى، ترى الحصالة تصفرت. صدق والله. خلاص صارت صفر، لأن في أحد، ترى بدأ ال live شباب، إي ندري. ندري. إحنا صفرنا الحصالة ذاك اليوم، لأن في شخص ما أعرف أقوله هو سعيد الحظ ولا العكس، بس ما شاء الله عليه شلون جاب الجواب ما ندري، لدرجة نحن عقب له قلنا شلون طلع الإجابة؟ ربح المبلغ اللي في الحصالة. إحنا دائما نقول صبروا تركدوا، ترى موضوع الحصالة بالذات خلكم لآخر الأيام، لأنه ممكن إنه يوصل ل 1400 دينار. إي. إنزين، الحين نسحب ولا نشوف بنشوف الصورة؟ شلون صادها؟ الله والعالم. شوف الرقم اللي فوق، انتبه. شوفوا يا جماعة الرقم، هذه كان الرقم اللي عليه مسابقة الحصالة. 30120. شلون صاده ما أدري. ومقلوب. مقلوب. يعني هو عليك بالعافية، بس ما دام انت كنت عارف الرقم يا ريتك صابر. انت وايد ذكي، بس ليش ذكائك استغليته وحركت الكارت الحين على 41 اي والله، دينار؟ اي والله. ما مش عليك. تبى تشوفوني، مش تبى نشوفك يا حبيب قلبي. شنو الجواب كان؟ الجواب يا ودي، ويدي. كان هو الجواب قبل شوي شفناه. اللي هو في شلون ابوي؟ انا اشرح الحصاله ان شاء الله. الحصاله يا جماعة بكل بساطة، كل يوم اول ما نبتدي ال live ام شهد تقوم تسحب لها واحد من الكروت ذليل المقلوبة. فيها مبلغ او في ساعات ما فيها مبلغ، وانا نفس الكلام. الود ودي ام شهد ما تسحب نهائيا. لأنه مأساة، حرفيا مأساة. وين حطون في الحصالة؟ نكمل أسئلتنا مالت ال live كلها. وعقب نرد نسحب بعد على مبلغ من هني ومبلغ من هني، المجموع عقب يصير سؤال. صح. ان ما جاوبتوا في خلال دقيقة ونص يترحل اللي في الحصاله حق ال live اللي عقبه. ما جاوبته وهكذا. انا بعرف ايش عليها الحنة، يلا ويلا خلوني اعبر عن شعوري. ما عليه ما عليه. يلا ويلا يلا، عطونا مجال شوي نعبر. نسولف بعدين، احنا كلنا مستعجلين صدقين. شكو مستعجلين؟ والله ما رش فينا هالفترة. تلفوناتكم في يدكم، ليش هو تلفزيون تشيلونه؟ ابو عيسى تفضل تفضل. فاطمة علي، يلا والله نعرف، والله العظيم يا فاطمة ساليني شو نروح الحصاله. كلهم يلا والله كاتبين كلهم يلا ويلا. زين يلا نروح اول سؤال. ما عليك. لا وين؟ اول شيء نسحب ladies first دائما مشاهد انا دائما. يلا top trend؟ اصحى. لا اكيد. لا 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 قلنا بدعايه بعد. لا لا يلا بسم الله الرحمن الرحيم. صرت اخاف. لا ان شاء الله ان شاء الله خير. 250 فلس. قلت لك انسى سالفة ladies. ما عليه ما عليه ما عليه. 250 فلس. ما عليه، انا بسحب بسرعة، انا اليوم ما بفكر. حلو، 5 ربيات في الحصاله. يلا نروح اول سؤال. خوش. اول سؤال فلس. نروح اول سؤال. يلا ناخذ اول سؤال او اول game على الشاشة. باكر بنخلص. لا حول ولا قوة. انا اليوم شوي معصبني ذا الموضوع. لا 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 لا, لا. يا انتم بالعماله قاعد تسووا فيني بالعماله، والله العظيم بالعماله. لا لا، واحد كاتب حق رفيجي لا مسخت وايد. لا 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 هاي انتم ما اعرف ايش فيكم اليوم علي. يلا اول سؤال نقول بسم الله. زين الخير كله يا الساعات، انت من صدقك ايفونات بلاي ستيشنات فلوس. يلا. مصطفى علي عجبني، مصطفى علي حق نشتري فيه سترس. ما عليه، اصبر يا مصطفى. اصبر عاد اصبر عاد. يلا نعد الاصابع ونقسم على الاصابع اللي تحت. واحدة من ساعة كتبت شيء والله حلو، قالت المفروض كل بنيه اسمها زين تحصل مار شنو مجانا. سووا لهم سووا لهم. سمعتوا؟ كل واحدة اسمها زين لازم تعطونها شيء. الاجابات الله يستر بس. يلا الرقم غريب وعجيب. صدق؟ ايه. خلنا وين الرقم؟ تخيل هاي هو الرقم. لا خطأ، 130 وايد فوق. القسمة دائما تعطيكم رقم صغير. القسمة عكس الضرب، مثل ما الجمع عكس الطرح، القسمة بالذات تعطي رقم وايد صغير. آيات الوداعي كاتبة 50، لا. أحمدي 89102، لا. أحمد dot K 89 بعد لا. الرقم صغير يا جماعة، حطوا في بالكم. في إشارة حسابية انتبهوا لها يا جماعة. زينب عزيز 28، لا. فهد 97 9، لا. سيد حسين. في واحد إيمان. إيه إيمان جربت وايد، هي على هال style. إيمان underscore SSM وايد جربتي. في واحد شنو مشي هالقطعة كلامك مسامحة؟ نسيت. لا اي والله نسيت كنت بقول. يوبو الجواب الصح ام شهد. محمد AL 73. الإجابة الصحيحة هي 0.766، 50 دينار. مبروك عليك يا محمد. مبروك عليك يا سمي، 50 دينار، والجواب كان 0799 0.799 66. ابو عيسى 66. اي نعم. انت كلش مو بفالح انت اليوم هاي تبع قارية. هاي اول امس الغوزي اليوم. شنو اليوم؟ شفت الغوزي في السناب يحر ينن اللحم كذي ينن. عليك بالعافية. لكن تعقدت اليوم انا تفطر. سؤال ثاني يا جماعة. اعطونا ال game الثاني يا شباب. ما تفطرت اليوم، ما تفطرت. خفايف كلش، ماي بس ما شنو بس. شنو ذي؟ هني الكلام. قل لي في وين هالمعلم الجميل؟ انا توقعت انها هالسنة ما فيها اللعبة. انا حديت حقيقي، قلت لا عاد حط لنا حلو والله. هاي في الموسم الاول كنت وايد تستخدمون هاي وكانوا يتشفقون الناس عليهم شاهد، لان ما حد يقدر يسافر ذاك الوقت. اي والله تشوف كذي عورة قلبك تبي تطلع. كان ممتاز. السنة شلون؟ لا السنة الحين وين ذي المكان؟ وين ذي المكان؟ مقابر عالي؟ اكا هو هذا المكان. تشوف البن علي البن علي ايش كاتب؟ البن امستردام. مقابر عالي. بو فاطمة فاطمة K 9. ابراهيم برشيد البوسنة لا. زينب 450 سنغافورة لا. بنت الدوسري اندونيسيا، لا اندونيسيا وايد قاعد يكتبونها. اسم المدينة. اي اسم المدينة بس. والدولة؟ لا. اي هاي سهلة، سهلة بالنسبة لك. تركيا؟ لا. سيد حسين النرويج؟ لا. ايه القصبي؟ سريلانكا؟ لا. زين هاي وين الدولة؟ اسم كاهية، اسم المدينة كاهية هني. اوه تعال صدق. اي بس اسم المدينة اللي هالمعلم فيها. استغفر الله العظيم. يلا وين؟ ام علي فيصل النمسا؟ لا. النرويج؟ لا. اذربيجان؟ H الحدار؟ لا. HR 91 قبرص؟ لا. عبد الله السرحان البانيا؟ لا. ليلي انقلند؟ لا مو ولا اجابه صحيحه، ولا اجابه صحيحه لحد الان. انزين احنا نسهل شلون يعني؟ شلون بتسهلها؟ يعني كم حرف هما؟ نعم. هما كم حرف؟ المدينة هالطول اسمها ابو عيسى. لا يقول لك بس قول ذي. متاكد؟ 6 حروف. اي 6 حروف. 6 حروف تاء مربوط اخر شيء او هاء. تبون تسوون يعتمد. تبون تسوون هاء تاء مربوطة كيفكم؟ 6 حروف هي. ها وين؟ واخر شيء يا تاء مربوطة يا هاء. والله الف. لا اخر شيء لا، يا تاء مربوطة يا هاء. هو يقول لك ما يبي اسم الدولة. انا اروح اساله وايد. هو يبي اي والله هو يبي اسم المدينة، يبي هاي الاسمين الكبار. اي okay. الاسمين الكبار ولا الاسم الصغير؟ ها okay بس ذي. اي يعني على شرحنا. مو بمدينة حمد. مدينة حمد صح. يلا يستاهل. يستاهل يطلع برا ال live. يلا يا جماعة وايد خذنا وقت. انا اعترض صراحة على هال game، انا ما ارضى على المتابعين. انتم تحبون هاي اللعبة. شوفي واحد كتاب اشبيلية فيها من حروف الجواب الصح كلمة اشبيلية. فيها من الحروف. اخيرا حصلنا شيء ايه يخلي الواحد يعني ها. اشبيلية وايد فيها من الجواب الصح. اشبيلية الكلمة والحروف يشبهون الإجابة الصحيحة. فراسنا إيه أنا بعد راسي افتر وياك. بولندا لا، البوسنة لا، أنقرة لا. اشبيلية. تفضل. زاد فضلك. صاحب الإجابة الصحيحة اظهر وبان عليك. أم علي عند عمار. عند عمار. أم علي عند عمار. والإجابة هي لشبونة. لشبونة. لكن اسم المدينة أنا هاي اللي فار لي مخي. ساناتوريو جرانديلا. ساناتوريو. هذه معلم، sorry المعلم هذه اسمه. فأنا خفت يعني خفت إن أنتم تبون الناس يطلعون اسم المعلم. شوفي وايد قاعدين يكتبون ساناتوريا إذا بتلاحظين. ها خلاص جاوبنا صح. لشبونة. البوعينين أنت تأخرت. إيه اس البوعنين تاخر. ام علي and عمار جابت الاجابة الصحيحة. تستاهل. نسحب على جائزة ام علي. ام علي شنو ام علي؟ ام علي جائزته يعني. ايه لا مو ام علي تبلعين ريجك تبدا. ترى صدق قلت شو قاعد يقول؟ AirPods يا ام علي. عليك بالعافية يا ام علي. تستاهل ام علي وعمار. يتربون في عزك يا ام علي وعمار والله. زين نروح على ال game اللي عقبه. يلا نروح. من هو صاحب هذه الصورة المظللة؟ من؟ الشباب يصيدونه. ايه اللي تعب وهو يكتب فيصل النجران. تعب وهو يكتب، اكتب زيادة يا فيصل. اكتب زيادة كذا مرة إذا متأكد من الجواب الصح اكتب، إجابات وايد ترى. 4 سنين نلفح نفس الموضوع. لازم وايد مرة واحدة وتقعد مستحيل بيطلع ال comment. يلا اكتب وايد وايد. من هو صاحب هذه الصورة؟ كريستيانو لا. رونالدو لا. مو برونالدو. فيجو بو كلاسيك عصام بوتيري. لا مو فيجو. محمد صلاح لا. شوفي صوره دوده تخليك تحسين انه هو لاعب. هو يعني رياضي، بس مو بالرياضة اللي انتم الحين ميودين عليها او اللي قاعدين تكتبون يعني اسامي لاعبين في هالرياضه. يعني من الاخر مو كره قدم، مو كره قدم. ياسر الشهراني لا. سالم الدوسري لا. مو بكره قدم. ما عليكم منه، مصور وراه خضر، ترى إيه، مو رياضته. إيه، مو شرط يكون في ملعب يعني. اي بابلو اسكوبار نعم صح، رياضي. والله نفس الراس. رياضي بابلو صح. والله لكن نفس الراس. من اعرق الرياضيين في كولومبيا. رياضة من نوع اخر. هاي ابو محمود بوشهري صح، محمود بوشهري يلعب رياضة صح. يصور في رمضان كذا يروح الجيم. لا. ياسر رميان لا. يا ابو ربعنا اكو يا ابو MHX L 11. الونزو فرناندو الونزو صاحب هذه الصورة، فرناندو الونزو. مو كل مرة شاروخان يا ايدو تسرحون، مو كل مرة شاروخان. هو اللي دوده لانه مصور وراه ملعب، ورا ملعب. حتى في اختيار الصور يعني ما يصور مثلا لابس بدلته قاعد في السيارة، حتى في اختيار الصور عقد نفسية يفرغونها هني. انزين ترى اول ما طلعنا live كنا قاعدين نسولف عن انه فينا واحد كاتب 4001، عقدت الناس لليوم قاعد الناس يقدموا 4001. والله اليوم وانا مصور الاستديو هني الناس يقولون زين ما بتعلمنا اول سؤال؟ خلينا نسحب على اللي اسمه صعب وايد. والله ما نسيته، MHXL وايد. بسم الله. شنو هاي؟ هذه هواوي نوفا. اللي هو انا احب هواوي نوفا، تليفون موبايل. هاي اللي ابو zoom حده. هواوي ترى ما قد في حياتك استخدمت هواوي؟ لا يرووني اللي يصورون من الهواوي، عليك بالعافية. انا ترى لاخر لحظة، انا ترى اكثر جهاز تم عندي هواوي. هاي مو اعلان ولا شغل انا في هواوي ولا اعرف انسان في هواوي. اكثر جهاز تم في يدي هواوي، واللي خلاني ابدله اللي صلح تليفوناتي قال لي ماما please change، ترى ما في spare part. وايد زين. خيال، اقوى بطارية تليفون، يعني شو اقول لك؟ احب هواوي انا. طيب بدنا نجرب انا تصوير. والله ما اعرف احد في هواوي ولا ما تعرفي، بس انت قايلت لي already من قبل عنه ترى. انا احب هواوي. تصويره يقول لك وايد زين. مجتبى كان يسولف سوالف، يلا احسك شي يقولها يلا. مجتبى من امس مستعجل. ايش فيك؟ والله من اول ما دشينا. ايش فيك؟ مجتبى حبيبي ايش فيك؟ خالد عبد الرحمن صح. خالد عبد الرحمن. يلا نشوف ال game اللي عقبه. ال game اللي عقبه انا قاعد ادور الاجوبة لانه يلا انا احب اعطيك الاجوبة. من ادش انا ادور الاجوبة يطلع لي كذي. شوف انت ال game، شوف ال game. تفضل math. من ادش ادور الاجوبة ويطلع لي انا كذي. يا والله العظيم مو وقت الهريس هالحزه. اي والله انه هريس. مو وقته، مو وقته. يلا انا ما اعرف شلون اشرح اللعبة، بموت من الفشيله. بموت من الفشيله. الرقم سهل هو. اذا النبي يشرح. لا انا ما اعرف وين اودي وجهي من الناس. الرقم هو وايد سهل، يعني حلو. اعطيك مايك وتشرح حق الناس. والله يعني تفضل. 1 2 3. مو لهالدرجة اخر صوت للحين ما التفت. لا يعني مو لهالدرجة. قاعد تبالغ يا ابو يوسف. للحين ما التفت. المهم يعني الرقم، يعني تخيلي ذي الرقم على سيارتك، صدق رقم ها؟ قافله. قافله. ابو عيسى والله صدق عورت قلبي. ما تين ال live ها؟ ما اعرفكم شو ابي فيكم؟ انا ذي الرقم على سيارتي شنو فيكم؟ لا كله تلاقيني كله قاعدة في البيت مرتاحة وكله مسوي غبقات علي انا الغبقات علي انا ما اروح انا تعالوا لي عندي. تخيل كذي على الماروني. تخيل انها تخيل هني انت بس صدق والله. لا رقم حتى الخيال حلو تصدقين. يعني اذا هلون انا شاط روحي يعني 100% ثلاثي الرقم اكيد، يعني ثلاثي اكيد. الله يرزقنا ان شاء الله. الله. الله يرزقني برقم ثلاثي. ساره السماهيجي 93، انت فنانة. والله كفو. انت فنانة، انت فنانة، انت فنانة وعبقريه. 272 هو الرقم يا ابو عيسى. رقم انا اتخيل انا. ما اقدر انا، خلاص الخيال تعبني، مجرد ما انت تتخيل ساعات تتعب. حلو ترى. صداع. تحسينه خالي. انا قايله هالسنة لازم يصير شيء يغير وايد. باذن الله باذن الله، هاي خلاص بدايته. ترى تمللت، ترى تمللت. ها وصلت حدي. لا ما علي ما علي ما علي ما علي ما علي. سحبي على ساره تستاهل. لا عندك ساره السماهيجي عندك. هاي ساره. ان شاء الله نسحب حق الناس. هاي سنس TV يا ساره 50 تستاهل. بوصه smart TV. عليك تستاهل. بالعافية ساره، وشكرا لك على المتابعة، وشكرا لك على المشاركة حبيبتي. حليته اول واحد وقسم بالله والله العظيم انك صادق والله. انستغرام طبعا احنا شنو من اول live طلعناه اللي هو قبل 4 سنين، عدل 4 لا انت 4 سنين ايه. يطيح وايد كومنتات يا جماعة، من كذي اللي متاكد من اجابته صح يكتبها اكثر من مرة. اكتبها اكثر من مرة، اكثر من مرة. شنو عندنا الحين، الحصاله ولا في game؟ لا عندنا بعد game. اوه بعد في game. اي يلا. اللي هو ال game الخامس وعقبها نروح الحصاله. يلا. مو موجودة في البث ساره اصلا حبيبتي منى، المنطقة اللي انت فيها غير المنطقة اللي فيها ساره، تقدرين انت تبحثين وتتاكدين وتتعرفين على هذه الامور. لازم تعرفين ليش في ناس انت ما قاعدة تشوفينهم. الانستغرام ال live يغطي على حسب مناطق، عشان شي احنا اصلا نعاني من هذه المشكلة. شو خليتوها فقيرة تحكي في نسهم واحد. خليتوني يعني قلنا طقه واحدة. والله العظيم. انا هاي ال style اللي ليش ما تسوونه يوتيوب للانصاف؟ ما يصير. حاولنا. اي والله، ابو عيسى حاولنا يعني يقترح هاي الاقتراح، بس في امور تحد. فنروح. يلا. انزين. يلا تعدون المستطيلات السوداء، ركزوا وياي قبل لا تطقون start control. بقول لكم شغله، اللي موجودين الحين معانا في ال live هم اللي بيقدرون يعدون. ليش؟ لان اذا دخل علينا احد في النص ما بيلحق. 3 2 1 جو. ويا جماعة ليه الخط الحمر؟ الخط الحمر في النهاية بيوقف، انتم تعطوني العدد لوين وصل الخط الحمر اللي عقبه ما نبيه. Okay؟ اللعبة مو بفاهمها، عد المستطيلات السود وايد صعب، تعد المستطيلات السود. طافت عليك الحين حبيبي، طافت عليك لان ابتدت. بس بنسوي إعادة، بنسوي إعادة. وين ما يوقف الخط الحمر بترد تنعاد. شوفوا وقف، الحين نرد، هاي فرصة ثانية. الاثنين اللي فوق الخط الحمر لا حد يحسبهم، ها؟ وين ما يوقف الخط الحمر تحت المستطيلات السود هاي اللي تحسبونهم. ما شاء الله في أقل من نص ساعة. ما شاء الله في أقل من نص ساعة. يلا يلا عدوا المستطيلات، لا توقفون، لا حد يشاغبكم، لأن احنا بروحنا ساعات نتشاغب ونضيع في العد لأن احنا قاعدين نسولف. وينه؟ ترى في ناس وايد قاعد تجاوب رقم جريب، يعني مثلا بثينة شهابي الرقم اللي كتبتيه وايد جريب. ذا شنو؟ عمر ترك الرقم وايد جريب. عمر بهي الزياني رقمك وايد جريب. يوبو الجواب. علي underscore بعيد الشر عن الجميع الموت 97. علي underscore الموت 97. يابا يابا 77. ما يجيب الا الموت. اي والله العظيم 77 الموت. مستطيل اسود. ما شاء الله عليك 77. كفو عليك يا ابو حسين. زين بس يبون الكاميرا علينا عشان نسحب حق ابو حسين. يلا اخر جائزة عندنا، اخر جائزة عندنا حق علي، سامسونج watch. يا علي عليك تستاهل. بالعافية، تستاهل تستاهل تستاهل. الحين عندنا حصاله بعد احنا، بس انا مشاهد اليوم انا بس صورت يا جماعة، باخذ من وقتكم دقيقة. ايه والله اجر لي ولكم. شوفوا شلون يلا ويلا ويلا وقاعدين تسولفون، ترى احنا خلصنا وباقي على 3 دقائق. دقيقة من قبل ما نسحب على الحصاله. كنا مضبوط. فاعل خير. ايه والله اليوم اول ما قعدت من الفطور واحنا كلنا فينا خير. شفت حاله؟ حطيته قلت يا جماعة انا بنصك هاليوم، ما شاء الله الحين فوق ال 200 300 دينار اندفع فيها. الحمد لله. يا جماعة كلكم انتم سووا كذي، مو شرط يعني، طبعا كلكم فيكم الخير والبركة، وانا مو احسن من ولا احد، تاج على الراس انتم، بس القصد ان كل واحد يقدر، يعني حتى اللي ما يبي ينزل في ال social media مالي طرش واتساب، احنا كلنا نتعاون، ما يخلص علينا رمضان لهالحالات كلها مسكره لو دينار. في ناس مثلا ما تعرف هي شلون مثلا تتصدق بشكل يومي، مثلا وين اودي مثلا فلوسي؟ صح. او انا عندي مشروع ابي اطلع من مشروعي مثلا شيء بسيط، هذه الاشياء والله العظيم تحل مشاكل وايد وايد وايد، غير انها قضائية، والله العظيم مشاكل نفسية، والله العظيم 100% تقدرون 100%. بالبسيط بالقليل، مني ومنك ومنها ومنا نوصل حق حل. يعني احنا نحسبها، لو انا اقول لهم يعني بالنسبة حق ال views مثلا لو 1000 عليه واحد عليه 1600 دينار، لو كل واحد دينار خلاص خلصنا. خلصنا. لو كل واحد 10 هذه بنخلص حالات وايد. الله، هاي بعد شعوره حلو اللي انت قاعد تقوله، نفس اللوحة. اقول ليش لا؟ انت اليوم عجيب انت. يلا عين نروح. ما نبي 250 فلس. يا رب يا رب الله يا رب يخليك، يا ما رب. نبي 250 فلس. فوزني حق ادفع له يا ابو عيسى، والله ان انت كذاب، انت ما تدفع الخير، انت عيار. انا الحين بسوي بوكسر شو اسمه. انزين. ابوي من غير تفكير فاجأني. ها؟ قومي مشاهد. تشوف؟ لا يفشل يفشل 100 فلس، 100 استانست فلس؟ 300 اي. يعني لا عاد يا جماعة عاد حطوا لنا. يعني حتى لا تحلف يا اخوي، شنو ذي؟ والله العظيم ست ربيات حصاش على الحصاله اكسرها الحين. بس انا للحين على امل قسم ان بالله. على امل ان ال 1400 بتتجمع بسرعة. والله. للحين على امل. شو معيشنا غير الامل احنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. 250 فلس. احمدي خلينا نسحب غير أخوي. نعم نعم. والله العظيم مشاهد بعد سحبي زيادة وانا بسحب زيادة. ايش صاير اليوم؟ لا احمدي ما يصير. لا، لا، ما في يصير شيء ما يصير، صاير لا ما اليوم. يصير. عصب. مو شو اسمه. لا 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 ما نبي كذي يا اليوم في جماعة. شيء. وين في مئات يا اخوي؟ فشلتوا يا الناس. يحلفون انه في مئات. يحلفون انه في مئات. انا اقدر احلف لك بعد ترى. لا بس انا عارفه ان ذولي ما بيكذبون. يعني اللي قاعد يحلف انا عارفه ما بيكذب. شنو؟ شو اسوي؟ يعني ما يصير لان هاي مئات مئات. الحين احنا اسحب واحدة عن خاطري. اسحب واحدة عن خاطري. والله خلينا نسحب يا لا جماعة. خلاص خلاص يا جماعة صبروا شوي لان لازم والله صدق أشوف ما يصير حل. كذي. لازم اشوف حل. شنو؟ لا اي هاللون، اي هاللون كفو عليك والله. اي والله. مو ب 40 دينار و250 فلس. اي هاللون اي اي. كذي الحصاله انقزت 100 الحمد لله دينار رب العالمين. و850 الحمد لله. فلس. أوه. ترى بقول لكم احنا ملتزمين بسحبه واحدة في اليوم، بس احنا اليوم مسخناها لان إي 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 فشلتونا. إي إي. وين بقوم انا نودي؟ بسحب. لا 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 الحين راسي لا. براس. ها ما اقوم؟ لا الحين لا، ما أقوم. بيهوشونا الحين too much. ام الصايق بالانترنت مالك بطيء، عطوني بشتري فيه سمبوسة 100 دينار سمبوسة حارج، تعرف لما تصيدك؟ اي لان عبال ابو ربابي، شفت؟ هاي اللي تشمت تستعيل. لكن في واحدة هنا عجيبة كاتبه الحين كفو. اي والله اي والله. يلا زين شنو حل السؤال صح؟ انا شاطر روحي شنو؟ خمسة ارقام. نفس طريقه السؤال، 5 ارقام، هالارقام الخمسة مكتوبين في وين؟ في الانستغرام زين. اي موجودين في شي في الانستغرام. في post فوق تحت في 5 ارقام. عدلتي الحصاله يا مشهد والله خلاص. العظيم. لأنه خلاص تمللنا واحنا إيه قاعدين 100 على الأقل. نحاول. إيه. 5 ارقام، تخمين 5 الارقام، نفس طريقة الحصالة المسابقة اللي راحت، اللي هو رقم هال5 ارقام موجود في الانستغرام زين. في وين؟ يعني ما نري المثال يمكن اللي صار في الفيديو يبين الرقم محذوف. صح. احنا بنعطيهم شوية وقت، معنا وقت ال live خلص، بس هل يا شباب انتم تنطرون الإجابة الصحيحة ولا ترى طفنا الوقت بدقيقتين شوية؟ ها okay، ننطر ال countdown لان اللي عندي في الشاشة غير، صار delay. تخيلي احنا عندنا فرق في الوقت. احنا فما عندنا بالك غير. الناس. ايه. هني 18، انا هني عندي 31. okay، خلي يخلص العد التنازلي. ايه okay، هذه live وهذه على قولتهم هذه اللي هاي حد ال control. اي هاي ال control هني. okay، احنا خلينا ننطر ال countdown. خلص الوقت، خلص الوقت. ما countdown خلص. ما حد جاب الرقم الصحيح، فمعناته ال 100 دينار و850 فلس بتترحل حق عقب باكر. نعم، هي هلوله هذه حق ليش تحكين بهالثقه 100؟ الحين لان ابتديت اتضايق من الحصاله، ما الحمد تفرحني. لله، الحمد لله. ما تفرحني. ترحل عقب باكر باذن الله ال live، وان شاء الله بعد عليها سحبه بعد مبلغ حلو باذن الله. ونكسر الدنيا ان شاء الله. هي هاي حصاله على الاقل. هاي حصاله، اما اليومين اللي راحوا صدق مال سمبوسة. واحد كاتب ميرندا دومي مساعة ما شنو. سمبوسة، لكن اللي بيقدر صدق حارج يوم القيامة. يعطيكم العافية، نشوفكم عقب باكر. مع السلامة. ويا مشاهد. اكيد ويا ابو عيسى. bye bye.